ده دكتور بندق. بندق دكتور شاطر جدا، بس زي ما انتوا شايفين هو على طول قاعد على الكرسي بيعمل كونتنت، وبيقعد بقى يدي ناس نصايح ويقول لنا ازاي نهتم بصحتنا وايه انواع الامراض ونعمل ايه لو حسينا بكده. بس بندق ما بيعملش حاجه غير كده، لا بيذاكر علشان يتطور في الطب ولا حتى بيبقى عنده وقت ان هو يشوف عيانين حقيقيين. هو الاستاذ مضيع وقته كله في الكونتنت. ما تبقاش زي بندق. مهم قوي ان انت تشو اب اللي انت بتعمله ايا كان المجال بتاعك ايه، وتبتدي تعمل لنفسك بيرسونال براندنج وتبين قد ايه انت شاطر. بس لو انت بتشو اب حاجات مش موجودة في الحقيقة، فحتى لو جالك كلاينت واتنين وتلاتة، لو ما لقوش المنتج بتاعك بالكواليتي اللي انت موضحها على السوشيال ميديا، او ما لقوش السيرفيس بتاعتك زي ما انت مبينها، وما شافوش ان انت بجد شاطر زي ما انت ظاهر على السوشيال ميديا، فانت هتموت اسرع مما تتوقع.